انتي مش مجبورة تقضي وقت شغلك نعسانة، وكل يوم مديرك بوجه لك لفت نظر، عيونك دائما حمر. كل هذا عشان المحروس جوزك بشخر. عيشي حياتك بدون هموم ووجع راس، وخلي زوجك يزورنا. احنا بنحل مشكلة الشخير وبأفضل وأحدث الأجهزة. خليكي في السليم، وخلي المحروس ينام بدون ما يزعجك. المركز الأوروبي لطب الأسنان، شكرا لثقتكم.